مساء الخير احبائي، نتمنى ان شاء الله تكونوا كامل بخير وانتم تشوفوا الفيديو تاع اليوم. انا نرحب بكم على قناتي، قناه غوسيكلا هاند ميد دي اي واي. نقولك اذا كانت هذه اول مره تفضل القناه تشارك في القناه وفعل خاصيه الجرس، لانه عندنا افكار ابداعيه وحصريه في الديكور والاشغال اليدويه والتدوير الفني. اذا كما تعودتوا احبائي، دائما نطلع لكم بديكورات نخدموها بيدينا، ديكورات باقل تكاليف، اقتصاديه، بخامات خاصه طبيعيه ومسترجعه. دائما كما تعرفون اليوم راح نخدموا هذا الكاسكاد، هذا النافوره المائيه بمواد مسترجعه كما راكم تشوفوا، احجار، قواقع، هذا الفلين تاع الاشجار الى اخره. اذا راح نخدموها في وقت قصير جدا، يعني اي واحد مبتدئ يقدر يقوم بهذه النافوره. اذا كنا شفنا في المره السابقه كيفاش وظفنا الاحجار تاعنا في الديكور تاعنا تاع نباتات الزينه. حنخلي لكم الرابط تاع هذا الفيديو في صندوق الوصف. اليوم راح نشوفوا، يعني كاين بزاف اللي سالوا على كيفاش نزينوا بالاحجار والقواقع خاصه. اذا جبت احجار تاع البحر كما شفتوا، قواقع كذلك. انا متوحشين البحر بزاف، دونك جبت لكم اليوم هذه الورشه باش ما تكرهوش. فوالا راح نستعمل هنايا الوان زرقاء، تقدروا تستعملوا الكواش ولا الاكريليك الازرق. نستعملوا مود بوش تاعي اللي هو الفيرني، نستعمل السيليكون. هنا استهلكت 3 ليتيج تاع السيليكون تاعي. عندي هذا الفلين، هاد الطبقه الخارجيه للاشجار اللي نلقاوها في هذا دونك هذا سي لو بوا فلوتي اللي نلقاوه يكون يطفو يعني على سطح البحر. عندي هذه القطعه اللي جبتها من البيبينيير سولا، شفتوا معايا القطعه الخشبيه، وشفتوا طبقه تاع الفلين، هذه هي اللي راح نستعملوها. عندي لا باليت تاعي تاع الالوان، عندي هذوك الاوراق بلاستيكيه، كرتون هذا مسترجع يعني مصبوغ، الغلاف تاعو ازرق، غلافه ازرق. وعندي هذوك لي ستيكرز هذوك تاع الاسماك اللي لها علاقه بالاكواريوم ولا بالبحر. اذا المبدا تاعي اللي راح نخدم به هاد النافوره ولا هاد الكاسكاد هو انه السيبورت تاعي، يعني الحامل تاعي راح يكون هذيك قطعه الخشب. انا دوك الخدمه تاعي كامل راح تكون فوق هذا الكرتون. نتوما تقدروا في مكان هذا الكرتون تستعملوا سي دي وتصبغوه باللون الازرق، ولا تستعملوا اي كرتون عادي، بصح شرط لازم تصبغوه باللون الازرق. انا كان عندي هذا الكرتون زرق، دونك ما كان له نصبغوه باللون الازرق. راح تجيبوا السيليكون تاعكم وراح تحاولوا ديروا الماء، يعني راح تشكلوا الماء في الوسط هذاك بالسيليكون عادي، يعني يكون سخون مليح. راح ديروا حركات دائريه منتظمه، يفو با هنا ما لازمش تخليو الفراغات. اذا لصقت هذاك الحامل، يعني هذاك اللي راهو في الكاسكاد تاعي اللي هو عباره عن فلين، هنا في مكان الفلين اللي ما توفرلوش الفلين تقدر تجيكم جميله بزاف تستعملوا الاحجار تاع البحر. اذا نديروا حجر كبير وتزيدوا فوق واحد متوسط حتى تروحوا الاصغر، راح تجيكم قمه وكانها قمه. ولا اي البوليستيرين يعني اللي نلقاوه في لي زيكتروميناجي مغلفين به، هذاك البوليستيرين تقدروا تستعملوه كذلك، تصبغوه فقط. فوالا دونك دورت الاحجار يعني بشكل بسيط، حتى الفراغات الصغيره حطيت فيها احجار صغيره كما كنت لاحظتوا. ومن بعد جبت القواقع تاعي. هنا القواقع عندي القواقع يعني رتبتها من الصغيره حتى الكبيره، درت الصغيره الفوقه متوسطه والكبيره. نتوما تقدروا ديروا 2 فقط باش تجيكم الكاسكاد تاعكم يعني تاع الماء تجيكم طويله، والا ديروا كيما درت انايا 3 قواقع، يعني باش تجيني لا كاسكاد ما تجيش عاليه بزاف. لصقوا لداخل، تحبوا ديروا احجار، تحبوا يعني في البركه تاعكم هذيك تاع الماء، فوالا كيما تحبوا. هنايا القواقع لازم ديروا لها يعني كميه لاباس تاع سيليكون، وتقعدوا دائما تشدوا وقت معين يعني باش تضمنوا بلي راهي لصقت لكم القواقع تاعكم. فوالا دونك هاد الكاسكاد هذه تقدروا تخدموها اوترومون. دائما نقول لكم كل واحد ولا كرياتيفيتي تاعكم، انا نعطيكم لا باز وانتوما ديروا يعني اشياء خامات اخرى طبيعيه متوفره، وخليو يعني لي بروكو ا فوتر ايماجيناسيون، يعني ماشي شرط ديروا ان كوبي كولي دائما كيما نقول لكم. فوالا دونك جبت الان لا بانتور تاعي، صبغت عادي يعني لو فون السطح الداخلي تاع الكوكياج تاعي هكذا باش نعطي مظهر تاع الماء. وتجيبوا السيليكون تاعكم بيان سور يكون سخون، وتعمروا هذاك الحفره هذيك الفراغ اللي راهو الداخل
في القواقع تاعكم. هنا لو برينسيپ المبدأ تاعنا راح نعمرو حتى السيليكون الكول، يعني يبدا يسيل، يحبط في الثانيه، ومن الثانيه يحبط للثالثه. فوالا باش نشكلوا هذاك الشكل الجميل تاع الكاسكاد تاعنا. وهنا لازم تستناو السيليكون تاعكم باش ياخذ هذيك الخطوط، لازم يبرد باش ياخذ لكم هذاك الشكل. دونك هنايا لازم تسعفوا روحتكم شويه. فوالا دونك هذه كيفاش خدمنا. دوك بالنسبه للكاسكاد اللي حنديرها كامل تحت اللي شفتوها، دونك تجيبوا اي سطح زجاجي. لازم هنايا درت الويل دو كوكو، يعني زيت جوز الهند برك باش ما تلصقليش، وديروا خطوط يعني فايفيا، صعود نزول، وتلصقوا الخطوط تاعكم. وهنا لازم تحترموا الطول تاع الكاسكاد تاعكم. بيان سور ما يفو با ديروها قصيره ما تلحق لكمش، ويفو با ديروها طويله تاني بزاف. دونك حاولوا تقيسوا بالمسطره. هذه بالنسبه لي المبتدئين. تحكموا ان كوردون هكذا وديروا واحد الحركات هكا لو فايفيان باش تخرج لكم هذيك الخطوط تاع الماء. تنحيوها تتنحى لكم بكل سهوله كيما راكم تشاهدوا، وتلصقوها في المكان المناسب. دونك سيليكون في سيليكون، دونك ما تحطوش كميات كبيره من السيليكون، راح يلصق لكم بسهوله. راح نثبتها في الاعلى وفي الاسفل، ونعطيها هذاك الشكل المتعرج يعني تاع المياه اللي تتساقط يعني لتحت في البركه تاعنا. فوالا دونك هذه كذلك خطوه سهله، تقدروا يعني ديروها مع اولادكم يعني الصغار. برك ردوا بالكم يعني البيستولي مسدس الشمع برك ما تخلوهمش يمسوا باسكو سخون والكهرباء. دونك هنا لازم تاخذوا هذه الملاحظه بعين الاعتبار. فوالا دونك بعد ما لصقت الكاسكاد تاعي هنايا، دوك راح تروحوا التزيين، يعني نعطيو لها. ما نقدروش نخليوها هكا بلا لا فيردور، يعني بلا اخضرار وبلا نباتات. دائما نقول لكم النباتات هي الحياه. دونك هنايا كيما تحبوا. انا كانوا عندي هاد الاوراق دائما نقول لكم مسترجعه، ما شريت حتى حاجه، واش ما كلفني حتى حاجه، كلفني لي 3 تيج تاع السيليكون فقط. دونك تلصقوا هذوك الاوراق تاعكم الخضراء. تقدروا يعني ديروا ازهار، ديروا زينوا هذه ما نقول لكم حسب بطريقتكم الخاصه واش يكون متوفر عندكم في المنزل. ما تكلفوش روحتكم. حبيتوا ديروا نباتات طبيعيه يعني اوراق هكا تاع نبات يكون عندكم وشعري تقدروا تزينوا به. دونك هاي ليك كملت التزيين تاعي تاع النباتات الخضراء. دوكا الا كانت هاد الورشه يعني مع اطفالكم من باعوا هاد لي ستيكرز هكذا زيبر يسقوا بسهوله، يعني ديروا لهم جور اكواريوم صغيره، ديروا حوت، ديروا ليطوال هذيك ليطوال دو مير اي تو. فوالا اسماك، وتخليهم هما يعني لو بليزير هذاك هما يلصقوا يعاونوكم في الخطوات اللي تكون سهله. دائما نقول لكم بيسك راهم فاكونس وراهم متوحشين البحر، وباش ما يكرهوش هكذا ويخرجوا مبدعين كي يكبروا. فوالا دونك تقدروا تعوضوا هذا الكوكياج تاعكم مدور بهدايا الكوكياج طويل تاني في لافير. دوك راح نجوز الاحجار تاعي بطبقه من المود بوج. الفيرني تاعي شوفوا الفلين تاعي راهو ديجا فيه الفيرني، راك تشوفوا اللمعه اللي راهي فيه. لكن الفلين تاعكم ولا لو بوا فلوتي تاعكم يعني هذاك الخشب اللي لقيتوه في البحر لازم تخليوه ينشف مليح لانه كان في الماء. وبعد ديروا له طبقه كذلك من هاد الفيرني باش تحميوه دائما نقول لكم من الرطوبه. وهاد لو فيرني دائما اليوم يلتحقوا جدد يعني نرحب بهم، نقول لهم بلي هدايا الفيرني ابيض حليبي بصح يدوفيا ترونسبارون اون سيشون، يعني كي ينشف يولي شفاف ما تخافوش. دونك حطيت الكاسكات تاعي في السيبور، وعندي هذاك لتحت الكرتون كان يبان شويه في الحافه. نتوما تقدروا تغلفوا الكرتون تاعكم، انا خليته هكذا كرتون اكسبري ما حبيتش نغلفو. تقدروا ديروا خيشه ولا تقدروا اي حاجه. دونك غطيت هذاك وين يبان الكرتون. دائما نقول لكم العمل تاعكم لازم يكون متقن خاصه اذا كان مشروع من المنزل. فوالا هاي لك النتيجه النهائيه امامكم، يعني خرج بزاف شباب وسامبل تو. خدمتوه بيديكم وحميتوا البيئه تاعكم واسترجعتوا يعني اشياء من الطبيعه تاعكم وجوزتوا الوقت وتعلمتوا كفاءات. فوالا دونك نتمنى ان شاء الله تكون عجبكم البارطاج تاع اليوم. واذا عجبكم دائما نقول لكم لايكيوه وخليونا اذا عندكم اي اسئله اكيد راح نجاوبكم في التعليقات في كومنتار. نتلاقاو ان شاء الله في افكار حصريه واقتصاديه على قناتي غوسيكلار هاند ميد دي واي. ابقوا في المتابعه. مع السلامه. دمع تضيق بفيضه الأحداث وبي نفع وإنصاف وقلب لين ما ضاق.
هو الإيمان يرسم لي حياتي، به أسمو فتشرق أمنيتي.